سلام، اجيو نوجدو واحد الشهيوه سهلة سريعة وبنينه غير بالبطاطا. هنا خديت كمية من البطاطا تكون هكا متوسطه او كبيرة، بعد ما سلقتها مع شوية ديال الملحة. هنا غادي نستفها في الطاوه اللي غادي ندخلها للفران. غادي ناخذ البطاطا ديالي بعد ما تسلقات، غادي نمعسها غير بالقاع ديال الكاس على هذا الشكل هذا حتى كنكمل هاد العملية البطيطات كاملين اللي عندي. هنا كنكون حضرت لاصوص ديال المطيشه، حكيت مطيشه، ضفت القليل من الزيت ومليحه وابزار وطيبتهم. هنا كما كتلاحظوا كنخدم بحال الشكل ديال البيتزا، كندير لاصوص فوق البطاطا على هذا الشكل هذا. بالنسبة نعتبروها حشوه، عندي هنايا الفرماج، قشطه طرية او تقدروا تعوضوها بدانون مسوس، طون، ال maïs والزيتون كحل، تقدروا ديروا الخضر، تقدروا تضيفوا كذلك ال cornichon حتى هو كيجي زوين. كنخلطهم على هذا الشكل مع بعض وكنضيف فرماج احمر هنايا محكوك، وكنبدا نعمر البطاطات من الفوق على هذا الشكل هذا اللي كتلاحظوا معايا. وهنايا في الاخير كنضيف فرماج احمر محكوك، كنضيفو من الفوق وتندخل الطاوه ديالي للفران حتى كيذوب الفرماج. وبصحه والراحة كتجي هاد الاكلة زوينة بنينه سهلة بزاف، جربوها وردوا عليا الخبر. السلام عليكم حتى فيديو اخر ان شاء الله.